شكون انت؟ لازم حتى نقول لك سمع ما انت اسمع مليح. شوف دوك نهضر معاك خفيف خفيف، حنا محتاجين كدير لنا فيديو. فيديو؟ شنو فيديو؟ واش من فيديو؟ فيديو تنتقد لنا فيه مسلسلات تاع رمضان. اسمع فيهم راك حاب تقول. لا اصبر اصبر، ما تقطعش فيهم، تنتقدهم برك. شبيك؟ ايه قطع فيهم كيف حبيتها. اكزامان ايادي خارجية، واش فيك هذه؟ بصح علاه؟ علاه؟ صبر برك نفكر. تشوف المسلسل هذاك اللي تونينا فيه بعديك اني لاوي. الو صح علاء، لاباس؟ اسمع علاء، نقول لك برك، شوف هذاك المسلسل اللي نوضناك 6 الصباح وربطناك في الشجرة ورديناك الساك في الخبز، شفيتو؟ حبيت قلت برك بلي اني لاوي ماهوش حيجوز. اسمح لي. عليها قلت نقطعو فيهم، وعلاش لا؟ اسمعني مليح، انا كيما شفتي لي العام هذا الغلطة تاع من؟ تاع عاشور العاشر؟ لا. تاع تحت المراقبة؟ لا. تاع صمت الأغبياء ولا صمت الأذكياء ولا واش ما باليش صراحة حتى؟ لا. غلطة تاعهم هما اللي ما مدولناش حقنا، هما اللي ما يسمعوناش ويبغيونا حنا نصوتيو عليهم. بغيتوني نصوتي ما نصوتيش، جوج في التليفون الله ما خلاونيش. تصوتيش؟ ها صعب انت تحدثتها. ودرك صباح الخير. bon وكنديرو شوية حسابات، نلقاو بلي les Algériens ما يقدروش يجوزو رمضان بلا كاشير. ما باليش اذا نتوما تاكلو كاشير، بصح ناكلو انا. وعليها اليوم جبت لكم شوية مسلسلات باش نهضرو نقطعو فيه. bon caméra cachée هادي تجوز في رمضان، اسمها ستوديو التكسار، تجوز في النهار TV. Oui درت لك publicité خلصوني من بعد. وهادي la caméra cachée شغل يجيبو فيها ناس invités يسبوهم يبهدلوهم، بعد يكونوا caméra cachée. Caméra cachée 2017. Eh ben الحمد ربي اذا راكم في 2017، parce que قادر في 2050 تولي caméra cachée. Caméra cachée caméra. اسمع وقيلا ما تجدك خاب ويسيل الدم. Caméra cachée caméra cachée normal ديك بلا ما تنسى. Bon في الحلقة هذه جابوا لنا واحد البنادم كامل نعرفوه. ضيفنا في حلقة اليوم انسان ماهوش عادي، كامل نشتيوه. Oh yeah yeah يموتوا عليه الشيرات، اسمو النوش مافيا. حاب نعرف برك حاجة صغيرة برك، كيف حتى جاتهم l'idée باش ينفيتي النوش مافيا ديروا ال caméra cachée. اسمعوا جربوا كان نجيبو هذاك الحاج تاع تاكل الدجاج ونجيبو له الكاسونفيتش تاع فريكونات وناكلو قدامو باش نوقف بلاصة تاعو ويبدا يضرب direct تاكل بلا الدجاجة. لا نجيبو من شي خير ولا واش قال مصطفى؟ لا نجيبو النوش مافيا هذاك خير، عن بالكم باش يزهينا شوية الحالة. وهذيك اللقطة تاعو تاع ساكن هذوك تاع ال caméra cachée، جابو النوش مافيا باش ما يبهدلوه، ما لقاوش كفاية يبهدلوه parce que انا هو الاسطورة. لا parce que هو يبعد بهدل روحو. شغل شوف شغل حكمو المصايب تاعو كامل، جابوه في اسم هذيك لابسه لي ما نعرفش اسمها، خلطو كلش. مش ما كيفاش حتى بديت تغني؟ انا الراب ماشي انا خيرته، هو خيرته. Bon في اللقطة هذه قال ماشي هو اللي خير الراب، mais الراب هو اللي خير. الله يبارك. تسمى دركا imaginez معايا كيفاه يهضر مع الناس بالراب برك. اسمع انا كنت شاورما وانت واش تاكل؟ واه انا نخير ساندويتش بالكاشير وبزاف المايونيز. كاشير هذه وانا خيرت كاشير. ماشي انا اللي خيرت الكاشير، الكاشير هو اللي خيرني. على احسن انا صايمين اخويا، انا في رمضان ما احشم شوية. ناوي ان شاء الله ندير شركة باسمي ونعاون هادو رابورات اللي هنا اللي ما عطاوهمش الفرصة، وشركه سموها ان شاء الله مينو ريكورد. مينو هو اسم القط اللي مثل ميني. شنو استغفر الله في رمضان. مينو ريكورد يعني هذه الشركة انا باسمي تاعو. ما ندير شركة تاعي ونسميها هكا. تسمى انت حاب تحل usine تاع كاشير واسمها حمود الكاشير. سميتها فكرون تاعي مات الله يرحمه. الله اكبر، فكرون تاعي مات كان مسكين. هذاك النهار ديتو l'usine تاع كاشير باش يشوف كيفاه يخدمو كاشير، parce que هو يشري كاشير مبتدئ. انا ديك النهار ديتو باش يشوف، خفت عليه شوية برك، هرسوه خدمو به كاشير. Why are we still here? خلاص. مصباح وانا نقول لك هكذا وهكذا، باك وعلاش؟ علاش؟ نفهمو ولا نفهمو؟ كما حبيت. parce que اليوم انا دايرين لك caméra cachée على بالك. الحمد لله كي خلصت. جاب لي ربي في الاخر هو اللي دار caméra cachée ماشي هما. Bon، وصلنا la fin تاع الفيديو، ان شاء الله تكون كاملة عجبتكم. Bon، اذا عجبتكم الفيديو هذه ما تنساوش ديروا j'aime وديروا abonner في la chaîne، parce que bon هذه la vidéo راح نشارك بها في مسابقة تاع youtubeurs اللي دارتها بودكاست عربية. كما راكم تشوفوها les cadeaux شابين يعني. ودونك ما درتلهاش كادر بصح من بعد نعليكها. ميرسي يوسف. واذا عجبتكم la vidéo هذه ما تنساوش تبارطاجيوها وتبعتوها لكامل الناس اللي تعرفوها. قولوا معاك هذا هو كلاش انوش مافيا. ديروا.